تصور عملوا انا déjà وعملوا نبعث déplacement montant جهويه مليون، الشركة خواص 700، يقول لي خير جهويه على كجمعية راني ساعدني 700 اكثر من 800 و 900، يقول لك لا، انا نهز الجهويه، الجهوية ما نجمش نهز la différence ياسر. ويجيك يقول لك اعطيني déplacement قبل 11 يوم. انا مثلا الجمعة هذه ماشي لقابس، نهار السبت نلعب في قابس، désignation جاتني البارح 8 تاع الليل، بعثوا لي من ال fédération. اليوم باش نعمل ال déplacement نبعثوا للمدنين، وقتاش يوصل؟ يوصل غدوه. مرق المصاريف يقول لك 11 يوم، يقول لك déplacement عمرها ما تجي. هذه لازم نشوفوا حل في ال déplacement ات. وعندنا زاد اشكال في السناتر، centre promotion ما فماش centre promotion. احنا تو بنات 3 سنين ما عندناش centre، معنا البنيات الصغيرات نكونوا فيهم وحدنا كل شيء. عندنا مشكلات في ال vestiaire ات، لا اراك الله، ما عندناش vestiaire ات. هنا في السنة ما عندنا vestiaire ات، ما عندنا vestiaire ات. اما ادخل شوف ال vestiaire ات، تنجم ما فيهم دواش، ما فيهم بنات les toilettes، ما حاجة تاع 92، عام 92 ما زاد فيها حتى شيء، حتى شيء. في 2013 السيد الوزير. هي هذه المشكلة، احنا تو من قدام 92 كان كل عام شوية، كل عام لازم السياسة ما نوصلوش الحالة هذه، كل عام نقصد من 300 200 ألف دينار، 300 ألف دينار، تخسر 10 ملايين كل عام، 15 مليون. كاميرات تو. تعملها السياسة مش نتاعها، مش معقول هكايا تخليه 12 14 سنة وبعد سنة وبعد باش تكون صعيبة الأمور، صعب على الناس الكل. ولا 90. ال10 سنين هذوكم نخسروا فيهم برشا مواهب يمشيو. ولا وزيد اكثر، يعني عندي تو مثلا في الجمعية النسائية عندي six catégories. خليها 10 سنين 11 سنة ما نظفش. ما نجمش، مش معقولة. صالة تخسر، قد يصرفوا عليها الصالة، قد يصرفوا عليها. الوزير، القاعة عمرها 20 سنة تنشط كل يوم من 8 نتاع الصباح وراهي تخدم حتى ال10 نتاع الليل كل يوم، ما فما حتى نهار راحة، من 8 نتاع الصباح حتى ال10 نتاع الليل. عندنا زوز عمل، زوز عمل، والصيانة كما قلنا مرة ما تصير الصيانة كانش en cas d'urgence، قاعدين معناها نمشوا هاك تمشي، قاعدة تكور فيها جمعية نسائية، فيها مليتة فوتسال، فيها كرة قدم داخل قاعات كيف كيف، فيها شبيبة، فيها إعدادية الحبيب بورقيبة تقرا فيها الصباح. بعد ماتش يروحوا لي عرقانين، ونهار الاثنين نلقى شكون الناس فيهم في السبيطار مع نداوي فيهم، لان عندي فيهم دوايات اكثر نصرف فيها اكثر من نصرف في الجمعية. المسؤول كان موجود ولا ما كانش الكل؟ مرة عملوا فما زوج يخدموا سخنة سنة، ما عادش عارف، ما عادش. صراحة حالة مزرية. عندنا 16 سنة نستعملوا في القاعة صباح وعشية. Il a fallu قعدوا شهرين تلامذة ما قراوش التربية البدنية. Il a fallu نستناو زيارتك حتى لين تتحل مشكلتنا. العشية عندنا première séance d'éducation physique، معناها الصالة carrément مسكرة العشية. بيتي عله بيتي، لا لا، صحيح صحيح، بيتي عله كونه معناها القاعة، لا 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 لا، كنا نستعملوا في القاعة صباح وعشية، توا ما عادش نستعملوا فيها صباح وعشية، ما نعرفش علاش القاعة مسكرة والتلامذة ما تشاركش، ما تخدمش سوايع التربية البدنية. هذو معناها من الضروريات نتاع المدرسة. التلامذات هذوما معناها تبارك الله المدرسة كمشعة على مستوى الولاية، وعندنا حتى شكون عناصر في الفريق القومي تاع الفتيات، معناها قاعدين نخدموا. شوفوا الظروف نتاعنا كيفاش، ورغم من هذا يحرمنا رئيس البلدية او مدير القاعة ما نعرفش من استعمال القاعة. ما زلنا كي حلينا المشكلة il y a une semaine، انا شهرين التلامذه ما قراوش. يا سيدي، من اول السنة من سبتمبر بعثنا للمراسل المندوبيه الجهوية اللي راه القاعة هذه ما تنجمش تستوعب الزخم هذايا نتاع الوحدات، فهمت؟ ثم جمعيات ثم كذا، فاقترحنا انه يلعبوا برا الاولاد، فهمت؟ وعلمنا في بالي جاتكم مراسله المندوبيه في المساء. احنا رانا نحاولوا باش نلقاو حلول اللي ترضي الناس كلها، ما نجمش نقول انا ما عطونيش على خاطر ولا كذا، في بالي ماهوش والتوضيح نجموا نوضحوه معناها. معاك انا يلعبوا برا، اي برا كيفاش؟ هذه الظروف هذه برا بالظروف هذه ظروفنا سيد الوزير، هذه ظروفنا واقعية. هذا لازم شوف توا باش سامحني ما ثماش مسؤول في ال vestiaire، البلدية ما تنجمش تدخل في ال vestiaire، تقعدوا استناو على وزارة الشباب والرياضة حتى مسؤول يخرجونا. ايه انتم زاد لازم عندكم دوركم زاد. لا لا عندنا دور، لا لا الدور هذا عندكم دور باش تنظفوا، باش تنظفوا ال vestiaire ات، باش تحطوا له المسؤول، مش كل شيء على الوزارة. الوزارة ما تنجمش تدعي الناس كلها، لازم زاد البلدية تدخل. نقول لكمش باش تبنيه واحنا باش تعملوا حاجة، على الاقل تنظفوا الدنيا، على الاقل هنا تبدا الدنيا نظيفة، مش les jeunes بتاعنا يلعبوا في ظروف هكاك. لا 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 لا، شوف سيدي، هذه الوضعية الموجوده، هذه الوضعية النظافة اللي من هنا اكثر. انا طبعا عاملين على sport scolaire، كل sport scolaire sport scolaire ما نهيئ شوية، على الاقل نعطيهم ادنى ظروف اللي باش نجموا تدربوا فيهم، مش معقول. يعني دول بصراحة الفضاء موجود زمان، انا لابد يتهيأ حسب شخصي متواضع.